مرات نقول علاش هاد الشقة قاعد تكتب عليا وناس اخرين عايشين عادي حياتهم تسير. واش راه مخبي لي الزمان هذا ما على باليش. نبكي. Three, two, one, action! معكم هيفا رحيم. طبعا أنا سعيدة جدا بمشاركتي في مسلسل الفراق اللي هو من إخراج المايسترو يوسف محساس والإنتاج التلفزيون العمومي الوطني الجزائري. طبعا لنا الشرف المشاركة معكم وعندكم. واش راح نقول لكم على الدور تاعي؟ الدور هذه السنة هو دور جد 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 مركب. صحيح، ممكن ما درتش دور من قبل كيما هاك، غادي تشوفوني كيما ما شفتونيش كاع من قبل. بزاف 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 تاع بزاف صوالح غادي يصروا في هذا الدور، وان شاء الله تبغوني فيه، وان شاء الله نكون احسنت الاختيار كما دائما عودتكم، ودائما تلقيت c'est-à-dire les commentaires تاعكم وتشجيعكم، ودائما انتم ورايا وبكم نستمر. طبعا ان شاء الله نقدم لكم دائما الافضل. استنونا ان شاء الله في رمضان على التلفزيون العمومي. شكرا.